and now from Tunis to the whole Arab Peninsula. His people loved him at first sight when he took the world by storm with his Tunisian songs and albums. He is one of the most successful singers in history. مكرمنا التالي هو البرنس برنس الأغنية العربية ونطلب من السيد طارق الإبراهيم مدير MBC 1 وMBC وناسب بمجموعة MBC والسيدة هدى ياسين أو الإعلامية هدى ياسين والسفير التونسي لطفي بن عامر التكرم بالصعود على المسرح لتكريم الاسم القادم. نجمنا التالي هو نجم متفرد تعلمنا اللهجة التونسية من أغنياته يعتبر أول فنان من جيله وقف على مسرح الأوبرا في باريس وطبعاً هذا المسرح غنت عليه أسماء عالمية كثيرة جائزة ضيافة للنجم الكبير صابر الرباعي وين اللي كان؟ أخذ من والدته حب الغناء ومن والده العزف على العود في 11 من عمره بدأ شغفه الأول والأخير الغناء أحب الفن فأحبه الفن بالمقابل ومنحه نجومية كبيرة ليصبح أحد أهم الأصوات العربية أول فنان من جيله والرابع بعد سيدة الغناء العربي أم كلثوم وعبد الحليم ووردة يقف على مسرح الأولمبيا في باريس سفير النوايا الحسنة في المغرب العربي معيناً من اليونيسيف فنان صاحب رسالة وهدف قال يوماً الفنان ليس أداة لكنه فكر الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا ضيافة تكرم أمير الطرب العربي صابر الرباعي مساء الخير جميعا مساء النور مساء الخير دبي شكرا من القلب لمهرجان الضيافة على هذا التكريم نحب نهدي هذا التكريم باسمي وباسم كل الفنانين التونسيين نهديه إلى زوجتي إلى أولادي إلى مدير أعمالي وخصوصاً جمهوري الحبيب الفانز اللي هما أهم شيء اليوم دعمهم كبير للفنانين فنحب نشكركم نشكرهم جميعاً على دعمهم المستمر شكراً جزيلاً نحبك برشا نحبكم برشا برشا Stand by break And now, performing for the first time, exclusively here on the DIAFA stage, his latest song, one that he has composed himself. Please, let's give a very, very, very big round of applause to صابر الرباعي with عمري الجديد. We're going to break after the... انت اجمل حاجة حصلت لي في حياتي عشتها عشت ايه ده انا كنت ميت قبل منك وقتها اما جيت ردت لروحي معك بديت عمري الجديد
قلبي ما بقاش في مكان لحد غيرك مهما كان مهما دان اللهفة بينا والاشتياق في عينيا بان عمري ما اشبع حبي فيك مهما اقول في عينيك واعي ربنا يا حبيبي خلقنا عشان نفضل مع بعض احنا اللي ما بينا ما فيش احساس زيه على الارض حبيبي